دخل في المباراة وهو لابس قميص رقم 26 باسم شايع شراحيلي. نعم. ونعرض الحالة لو سمحت يا أستاذ محمد، لأنه المطلوب مش صورة الكابتن فودة، مطلوب الحالة. طيب هذه أمامنا الكابتن حسن الراهب دخل المباراة ولابس قميص 26 وهو نفس رقم الكابتن شايع شراحيلي. دخل بعدين الحكم أعطى له توجيه وقال له اخرج من المباراة. طبعا كثير من الناس قاعد تتكلم انه في نص لائحة ومادة وقانون، اللي هي المادة 55 من قانون إدارة لعبة كرة القدم في الدوري السعودي، عدم الأهلية القانونية. المادة 55 تقسيم 1 تقسيم 4 اللي استند عليها كثير من المشاهدين انها تنص عن لاعب اشترك باسم لاعب اخر او بطاقة لاعب اخر او بطاقة مزورة يعني تستدعي غرامة مالية وسحب نتيجة المباراة. تعليقك كابتن فودة؟ طبعا ابو بدر، قبل بدايه المباراه هناك بطاقات معتمده من الرئاسه العامه لرعايه الشباب وفي سكور للمباراه. المراقب الاداري يطبق البطاقات اللاعبين وبعد تدوينها في سكور المباراه ايضا يتاكد من ارقام فنائل اللاعبين، وبالتالي يكون اللاعب كل لاعب يحضر للمراقب الاداري والمراقب الاداري يذهب لكل فريق لتطبيق البطاقات وانه هذا اللاعب فعلا هو اللاعب المسجل. اذا بالنسبه لعمليه السكور شيت وارقام اللاعبين مدونه بشكل اساسي وصريح. عندي الدليل اللي الحكم الرابع رفع الرقم 99 لحسن الراهب، الرقم الصحيح للاعب في السكور شيت حق المباراه، الموجود في السكور شيت في المباراه. اذا مشكله اللاعب انه هو اللاعب بدل فنيلته من مع احد زملائه، هذه خطا اداري. كان مفترض انه المراقب الاداري مع الحكم الرابع يتاكدوا ان اللاعب فعلا يرتدي نفس الفنيله المسجل في السكور شيت. بالنسبه لقانون اللعبه يا بدر، هناك في قانون وفي لائحه. اللائحه في بعض المسابقات، لائحه المسابقه تنص على انه اللاعب يحتفظ بالرقم منذ بدايه البطوله حتى نهايتها. لكن عندنا هنا بالنسبه للاعب اليوم يلعب 99 يعني زي دوره الخليج قصدك؟ اكيد. ما في بطولات لازم اللاعب، بطوله فلسطين كانت تتذكر انه كان اللاعب لازم يحتفظ. كاس العالم لازم رقم واحد ما تغيره، ما يتغير. اذا تغير الرقم هنا تبدا عمليه النتائج المباراه، يخسر الفريق اذا اللاعب بدل رقمه. البطولات المجمعه، البطولات المجمعه او نص اللائحه يبدأ. نص اللائحه ممكن بطولات مجمعه، ولكن يعني الان حسن الراهب هل اشترك باسم لاعب اخر؟ لا، لانه اللاعب اذا اسمه موجود في السكور شيت ورقم اللاعب موجود في السكور شيت، القميص ما له دخل؟ لا القميص ما له دخل. هذا خطا اداري يتعدل ويتم الطلب من اللاعب تعديل الرقم طيب. الاساسي. معنا الاستاذ احمد العقيل نائب رئيس لجنه المسابقات عشان نقدر بس تكون عندنا الصوره من كل الاطراف. استاذ احمد مساء الخير. يا مساء النور، هلا فيك وهلا الاخوان اللي معك في الاستديو. حالة حسن الراهب عليها جدل كبير، ايش الموقف القانوني للحالة لمشاركة اللاعب بقميص لاعب اخر؟ المادة اللي الناس الان اللي انت تكلمت فيها والاستاذ محمد فودة تكلم فيها معك تنص انه لو مثلا لما جاء في التطبيق اللي قبل المباراة ومثلا قالوا اسم حسن الراهب في الاسم وجاء لاعب شخص غير حسن الراهب وقال انا حسن الراهب. صحيح. هذا المقصود فيها، لكن انه ينزل اللاعب وهو معروف ومسجل في كشف المباراة اسمه حسن الراهب وينزل برقم غير الخطا، هذا خطا اداري وتنبه له الحكم الرابع وعلى طول سحبوه وغير الفنيله اللي هو عليه، فما فيها يعني ما فيها اي مشكله. بالنسبه بس بدي اوضح لابو فهد نقطه. تفضل. انه عندنا في دوري عبد اللطيف جميل الارقام مثبته لجميع اللاعبين في جميع المباريات طول الموسم. طيب في اثناء الدوري. نعم. ممكن ابو بدر يعني تطبق فيها يعني مش نص اللائحه، انه حتى انتم طبقتوا نظام البطولات المجمعه في تثبيت الارقام. تثبيت الارقام، لكن المخالفه ما تستدعي سحب نتيجه المباراه عندنا في الرابطه. يا استاذ احمد يعني تفضل. بالنسبه الان الدوري السعودي الارقام ثابته، يعني حسن الراهب لو لعب اي مباراه برقم مختلف، المباراه اللي يلعب فيها برقم مختلف تسحب نتيجته. لا ما تسحب النتيجه. لا. كيف مثبت الارقام في اللائحه وكيف اللاعب يحق له يبدل في اي وقت؟ مثبته طال عمرك في رابطه الدوري المحترفين، مي في لائحه المسابقات السعوديه، مثبته في الرابطه. هي ثبتت بطلب من الاخوان في رابطه الدوري المحترفين، والسنه هذه المدرب المنتخب ايضا اصر عليها اساس انه يكون يعرف اللاعب من رقمه. طيب سؤال الحين عشان افهم. الان هي
تقول انها في الرابطه مثبته، يعني اي نعم. هي المسابقات اللي تشرف عليها الرابطه هي دوري عبد اللطيف جميل. نعم طيب نعم. في هذا الدوري لو لاعب لعب برقمين في مباراتين، كل مباراه لعب برقم شكل، هل في مخالفه؟ يغرم ماليا ويوجه له لفت نظر فقط. قضيه اداريه يعني. طيب قضيه اداريه، لا ما فيها. طيب ما فيها قضايا. فرصه خلينا نسالك في شغله استاذ احمد العقيل، الان لاحظنا احنا في الفتره الماضيه قمتوا تحطون مباريات في اوقات مختلفه، واحده العصر، نعم. واحده المغرب، واحده قبل العشاء بشوي، مواعيد جديده كانت احنا تعودنا يا عصر يا مساء. هذا التنوع في مواعيد المباريات هل هو تيست لشيء معين ناويين تسوونه في الدوري السنه الجايه؟ والله بالنسبة للدوري راح يظل تقريبا عصر ومساء، لكن بالنسبة لمباراة النصر والخليج أو سياستنا في الكأس من سنتين أنه في حالة اتفاق الفريقين على وقت المباراة وليس يوم المباراة، ممكن أن احنا نوافق عليه إذا اتفقوا على وقت المباراة وليس يومها. طيب إقامة المباريات في المملكة، وإن كان هذا موضوع خارج المواعيد، لا تساعد على تنمية في البلد، وكأن الجمهور الرياضي هو مجموعة من العواطلية جالسين في البيوت، ولا يعكس أي ثقافة عمل في هذا البلد. يعني هل من الممكن أن تقام مباريات الساعة 9 بالليل تنتهي 11، البني آدم يطلع من الملعب يبغى له ساعة، الساعة 12 على ما يوصل سيارته يدخل بيته واحدة فجرا عشان يروح يتفرج على مباراة؟ والله يا ابو بدر انت تقول الكلام هذا، وفيه بعض الاخوان في مدينه جده الان في المنطقه الغربيه يطالبوننا ان احنا ناخر المباراه 10 دقائق لانهم ما يلحقوا يصلون العشاء وما يلحقون على اول ربع ساعه من المباراه. طبعا انا ماني من سكان جده عشان اعرف اذا هي المباراه تبدا او لا، لكن احنا في الغالب نضع المباريات بعد اذان مكه ب 30 دقيقه في نظرنا انها كافيه لاداء صلاه العشاء. بس سبب اقامه المباريات بعد 30 دقيقه من اذان مكه كان سبب تلفزيوني ولم يكن سبب شرعي. يعني لما جت المملكة ووضعت هذا القانون في السبعينات الميلادية على اعتبار أن كان عندنا قناة واحدة وكانت هي اللي تنقل الصلاة، فبالتالي كان لازم تنتظر لين بعد الصلاة عشان تقدر تنقل المباراة. الحين ما شاء الله القنوات كثيرة، فبالتالي إذا تم مراعاة أوقات الصلوات على حسب المناطق، احنا نلاقي أن الأذان العصر يذن في الدمام تحتاج 40 دقيقة حتى يذن آخر أذان في تبوك. يعني احنا قارة، ما احنا بلد صغيرة يعني. لا هو الشتاء يعني فترة مباريات العصر يمكنها 45 يوم أو شهرين، لكن فترة صلاة العشاء طول السنة. فعشان كذا احنا صلاة العشاء دائما نخليها بعد صلاة مكة، لكن صلاة العصر بعد العصر اللي في نفس المدينة اللي تقام فيها المباراة. طيب استاد الملك عبد الله الدولي الآن كان مقرر أنه يقام عليه بطولة دورة الخليج، نقلت الآن دورة الخليج إلى الرياض. لجنة المسابقات هل ناقشتم أي شيء حول متى موعد بدء تشغيل هذا الملعب للمباريات المحلية، ولا تنتظرون لين يصير حفل الافتتاح وبعدين يسلمونكم اياه؟ والله شوف انا قلتها لك قبل كذا وارجع اقولها، احنا في لجنة المسابقات متى ما جانا خطاب من الرئاسة العامة بجاهزية اي ملعب راح نبدا نلعب عليه. استاد الملك فهد لما جانا خطاب انه جاهز نقلنا عليه الاتفاق والهلال والاتفاق والنصر والاهلي، فمتى ما جتنا انه ملعب الملك عبد الله جاهز واستخدموه بنستخدمه. يعطيك الف عافيه، شكرا لك استاذ احمد العقيل. نرجع نكمل بس في تور بيريرا مدرب النادي الاهلي اليوم.